السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير أو مساء الخير بحسب التوقيت اللي بتشوفونا فيه. النهاردة بإذن الله عندنا حاجات جديدة جدا. بدأنا ندخل في عالم القفز، بدأنا نتكلم عن الخطوات، هنتكلم عن حاجات كتير قوي قوي إن شاء الله. بس يعني جات معايا حاجة سريعة كده وهي في إيدي أتكلم عنها. طبعا الحاجات دي كلها وسائل مساعدة. طيب، وسائل مساعدة زي المهموز بالظبط، زيه زي البتات اللي في الفم. كل حصان ليه مهموز معين على قد حساسية بطنه. تمام. مش كل الخيل بنركبها بمهموز واحد. نفس قصة البتات، مش كل الخيل بنركبها ببت واحد. موضوع الكرباج ده دايما انا بقول ان الكرباج ده بس بتاع بطولات، الكرباج ده بتاع دراساج، شغل ارضي. الفكرة في الكرباج برضه وسائل مساعدة، بس الفكرة في الكرباج الطويل انه انا دايما بمسكه كده علشان يشغل الخلفية شوية، يخلي الخلفية تشتغل. ده ممنوع في البطولات وده مسموح، ده بس بيكون للتخويف. اوكي. بس انا في النهاية بقول ان هي وسائل مساعدة. اوقات كتير الخيل ما بتحس ان انت ضعيف لو استخدمتها كتير. اوكي. انا محتاجها تكون معايا لمجرد بس انه انا احرك حصاني تقيل. في خيل كتير جدا جدا ما بتتركبش غير بمهاميز لانها تقيله، وانا دايما بفضل ان الرجل القويه احسن مليون مره من الايد القويه، فدايما تكون رجل قويه بمهموز احسن ما تكون ايد قويه او كرباج دايما يعني ممسوك 24 ساعه. اوكي. فهنبدا نركب المهموز. عندنا ان شاء الله هنعيد تصوير ركوب وعد المسافة اللي هي مكونة من 4 خطوات على خط مستقيم بإذن الله. هنبدأ بيها مع ريم الراشد، وهنبدأ نشوف طبعا هتعمل الحلقة أو هتعمل التمرين بحصان تاني. الأول عملت التمرين فرستها عندها مندفعة. الحصان اللي هتعمل عليه التمرين ده عكس فراستها تماما، تقيل. اوكي. فهنبدأ نشوف انه ايه اللي هتحتاجه ريم مع الحصان التقيل اللي بيشوف الحواجز وما بيجريش عليها، وايه اللي كانت بتعمله او بنحاول نوصل من خلال التمرين مع الحصان ليه باذن الله. ريم، تعالي من فضلك. مهموس ده هو طويل بس مش حار، يعني مش حامي. اوكي. النهارده هتركبي نفس التمرين اللي سويتيه بفرسك. اوكي. الحصان ده يختلف كتير عن، انت طبعا راكبه الحصان ده قبل كده، يختلف كتير عن فرستك او يختلف كليا عن فرستك. فرستك دايما مندفعه، ده مش مندفع. اسوأ حاجه ممكن اشوفها، طبعا انا بتكلم دايما عن الحاجات السيئه، اسوأ حاجه ممكن اشوفها انه ادي المهموز لريم وتروح ريم رافعه رجلها كده وتركب المهموز. طيب، اسوأ حاجه. لانه دايما بنقول ان الخيل جدا حساسه وقويه، قوه مفرطه يعني جنب قوتنا. فالحصان ممكن يحس، يعني الخيل ترى ما لا ترى انت، وتشعر بما لا تشعر به انت. بمعنى انه ممكن يكون حد معدي من هناك، ريم في امان الله بتركب المهموز كده، ماشي، شديه كده يا ريم كأنك عايزة تشدي المهموز كده. فجأة الحصان يسمع حاجة بره، يعني تطيح لا قدر الله طيحة وحشة. فأبدا أبدا مش عيب إنه المدرب أو السايس أو حد من الموجودين يساعد الفارس في تركيب المهموز كده. أوكي. هنبدأ في حاجة مهمة عايز أقولها. الخيل، علشان بس نتفق على موضوع، الحصان بيلف بإيده الخارجي، بإيد الفارس الخارجية. طيب، انا عايزك يا ريم من فضلك، انا هحاول الف حصانك يسار. تمام. ارخي او يمين، ارخي الرين الخارجي. انا هلف حصانك كده. اوكي. او هلف حصانك كده، ارخي هلفه كده، ارخي الرين الخارجي خالص وشدي لي دي. اوكي. زي ما انت شايفين ايدها راحت لفين. ايدها راحت لفين. الحصان اداها رقبته بس، ما ادالهاش جسمه. طيب، ارخي الرين الخارجي تاني واسحبي الداخلي. بس اسحبي الداخلي. شايفين الحصان يقدر يخلي راسه هنا. تمام. وما لفش. طيب، بمجرد ان انا بعمله كده بيروح مديني، لان هي راخيه الرين الخارجي، بيروح عامل كده. طيب، هنجرب الرين الخارجي وهي واقفه. اقفلي الرين الخارجي بزياده على رقبه الحصان. ايوه كده، قصري رينك.
واقفلي الرين الخارجي، اقفليه اقفليه، ها اقفل الرين الخارجي. طيب اقفل الرين الخارجي. شايفين هي لفت عكس، اوكي، لانها بس قفلت الرين الخارجي على الرقبه زي ما انتم شايفين كده، فبدأ الحصان يلف. اوكي، ده اللي دايما بنقول الرين الخارجي، لانه بعض الناس يقول لي الف ازاي يسار بايدي اليمين والف ازاي يمين بايدي اليسار. ابدا ما ينفع اني وانا راكب حصاني عشان الف يسار اروح فاتح ايدي كده، عشان الف يمين اروح فاتح ايدي كده. الخيل بتروح مديه رقبتها وما تديش ارخي تاني الرين الخارجي. شايفين؟ ها شايفين؟ انا بلف نفس القصه. طيب هنعمل نفس اللي كنا بنعمله دلوقتي، ارخي الرين الخارجي خالص. ها شايفين عمل ازاي الحصان؟ واضحه جدا كده. تاني اقفلي الرين الخارجي خالص زي ما كنتي على رقبه الحصان. اوكي اقفليه. شايفين بكل سهوله بكل سهوله لف. يمكن اول مره نبين لريم الحته دي، صح؟ ها؟ طيب شايفين؟ اول مره نشرحها بالطريقه دي. احنا عارفين ان الحصان بيلف بالرين الخارجي. طيب بس ايه اهميته؟ اهميته انه ده ما بيلفش. طيب الرين الخارجي دايما بيسموه رين الاستناد، هنستند على الرقبه وهنلف كده. لف الحصان، شايفين صبعي بس، كل الشغل من ايدها، كل الشغل من ايدها. ايدها ايه؟ ايدها الخارجيه، عشان كده دايما الكنترول كله في الخارجيه. اوكي نبدا نشغل شويه تروت. طبعا موضوع الشغل اللي هتعمله ريم ايه هو؟ موضوع الشغل اللي هتعمله ريم، انا محتاج اشغل حصاني ووك. الووك مهم جدا، زيه زي التروت، زيه زي الكانتر، زيه زي القفز. طيب الحين يعني تقدر حنين تجيب على ريم. الحين بتبدا ريم تعمل ايه؟ بتبدا ريم تقرب رجلها من بطن الحصان وتحاول تقول له ان انا موجوده، انه يلا هنبدا نشتغل. تبدا تفكر، تبدا تحط رجلها شويه، تحركه، تبدا تلعب بصوابعها شويه علشان الحصان تشوفوا قد ايه مدى استجابته. طيب تبدا يعني كل ده علشان تحاول تلين حصانها، عشان تحاول تقول له انه انا ركبت. اكتر حاجه دايما ما بحبش اشوفها فكره انه الفارس يركب على الحصان ويتخيل انه الووك ملوش اي اهميه. يبدا يعمل ايه؟ يبدا الحصان يمشي كده بس، ولا اي قرار، رجل الفارس بعيده وهو بس ماشي كده وخلاص. كل اول 5 دقايق ووك مهمين جدا للحصان وللفارس. بنتعرف على بعض، اخبارك ايه؟ رجلك عامله ايه؟ ايدك نظامها ايه؟ طب انت عندك احساس في ايدك ولا لا؟ طيب الفارس بيتكلم والحصان بيتكلم. الفارس الشاطر بيسمع حصانه بيقول ايه. تعالى نمشي كده، اوكي انا معاك. ده الفارس الشاطر. علشان كده احنا دايما بنقول هي رياضه احساس في الدرجه الاولى من الحصان ومن الفارس. اوكي هنبدا دلوقتي نعمل تروت. طبعا التروت محتاجين انه احنا نعمل تروت. التروت ايه اللي محتاجينه من التروت؟ اول حاجه ارخي رينك يا ريم خالص. ايوه كده. في البدايه دايما بطلب من حصاني بس انه يكون قدام رجلي شغاله. ايوه كده. كل ما الحصان ادى رقبته خليكي. الخيل لسه صاحيه من النوم، لسه بتقول لسه مش متنشطه بزياده. ببدا بس احركه من غير ما اقعد احط عليه بريشر. اوكي هبدا شويه كمان احرك، اخليه قدام رجلي. ايوه كده. اوكي هدخل دايجونال جوه الارض كده وبعدين اغير الاتجاه. كل اللي مطلوب منك في اول 10 دقايق لما تركبي حصانك انك تقولي له خليك قدام رجلي بس. ايدك بتقول له اتفضل لقدام ورجلك بتقول له يلا هنتحرك.